السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الكومباراتور. غادي ندوزو للمود نون لينيير. الكومباراتور كما كنا قلنا غيدير الكومباريزون ما بين دو طونسيون، طونسيون في او مع لا طونسيون دو ريفيرونس. وفي لي كومباراتور حتى هما كما كنا شفنا في المود لينيير حتى هو فيه لي انفيرسور وفيه لي نون انفيرسور. يعني حتى هو غادي نشوفو في او فين داخله، واش في لا بورن بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا كانت داخله في لا بورن بوزيتيف غادي يكون نون انفيرسور بحال هذا، نون انفيرسور. وإلا كانت داخله في الموا غادي يكون انفيرسور. كما كنا شفنا باللي هنايا هذه هي لا بارتي لينيير وهنايا لا بارتي دو ساتوراسيون. كما كنشوفوا كياخد دو فالور، يعني اما ياخد هنا موان في سي سي ولا ياخد بلوس في سي سي. شنو هي اللي كتاخد دو فالور؟ هي في اس، يعني في اس عندها دو فالور، يا اما بلوس في سي سي ولا موان في سي سي. بلوس في سي سي وموان في سي سي هما لي طونسيون اللي كان اليمونطيو بهم لومبليفيكاتور من هنايا. يعني ما غاديش يقدر يفوت هاد لي دو طونسيون. علاش؟ لان حنا كنا شفنا بان في اس كتساوي واحد كونستونط ا فوا لا طونسيون اللي داخله، وقلنا بلي هاد الكان كيكون كبير بزاف il tend vers l'infini بالنسبه لان امبليفيكاتور بارفي. ولكن الا كان الكان كبير بزاف هادشي في لا تيوري كنقولوا بلي كيمشي لانفيني، ولكن في البراتيك كتكون عنده واحد الفالور اللي هي كبيره، اللي هي مثلا 10 في 10 أس 5 مثلا في او في البراتيك. هنايا في اس كما كنا شفنا في الفيديو اللي كان قبل، في اس كتكون كبيره بزاف، يعني غادي تكون فايته بلوس في سي سي تيوريكمون، ولكن هو ديما كيبقى في لا براتيك ليميتي في بلوس في سي سي وفي موان في سي سي. يعني ما عمرنا ما نقدروا نلقاو في اس فايته بلوس في سي سي وموان في سي سي، لان اصلا ما عندوش منين يجيب هذيك لا طونسيون، ديما كيبقى مليميتي في هاد الجوج. هادي موان في سي سي ولا بعض المرات كتلقى في اس اس. مزيان. دابا بالنسبه نفهموا هاد في اس اون فونكسيون دو في او. قلنا هنا في اس كتاخد دو فالور، كتاخد بلوس في سي سي ولا كتاخد موان في سي سي. امتى كتاخد هاد لي دو فالور؟ كتاخد بلوس في سي سي الا كانت في او كبر من في اف. الا كانت في اس الا كانت في او كبر من في اف كتاخد بلوس في سي سي، وإلا كانت في او صغر من في اف كتاخد موان في سي سي. يعني هنايا في اس كاينه لا فالور موان في سي سي قبل من السوي اللي هو في ريفيرونس. نقدروا نقولوا نعطيو اي فالور، مثلا 5 فولت، هنا نقولوا هي 5 فولت يعني، وهذه مثلا 15 فولت وهذه موان 15 مثلا. يعني هو قبل ما يوصل لهذيك 5 فولت كيكون في موان في سي سي. علاش؟ حيت هنايا في او صغر من في اف كيكون موان في سي سي، فوا كنوصلوا لهاد السوي كيتقلب كيولي بلوس في سي سي. يعني بوغ في او كبر من في اف كياخد بلوس في سي سي. وهذا ان اكزامبل باش تشوفوا بالنسبه لواحد نون انفيرسور. لا طونسيون اللي كاين هنا هذا هو السوي. دونك انا هادي في او، لا طونسيون هنا في او كما كتشوفوا سينيزويدال، لان واخا ما بايناش مزيان. المهم في او هنا سينيزويدال، هادي لا طونسيون دونطري اللي كاين هنا اللي داخله. وعندنا واحد في ريفيرونس، واحد السوي. غادي كومباري داكشي علاش تسمى كومباراتور، حيت غادي كومباري هاد لا طونسيون في او مع هاد لا طونسيون في ريفيرونس. الا كانت كبر ولا صغر
كتحدد في اس اون فونكسيون واش هاد في او كبر من في اف ولا صغر من في اف. يعني حنا كنا شفنا باللي الا كانت في او صغر من في اف اللي هي الحاله اللي كاينه هنا، في او اللي بالخضر، في اف هي واحد لا كونستونط كتكون طونسيون كونستونط هو على السوي. يعني ملي كيكون صغر من في اف لا طونسيون في اس كتاخد موان في سي سي. يعني غنجيو مثلا هنا نقولوا هادي موان في سي سي هنا بلوس في سي سي، يعني غادي تكون واحد الكونستونط دايره بحال هكا. اون فوا كيولي في او كبر من هاد السوي كتقلب وكتولي بلوس في سي سي. في او كبر من في اف، في اس غتاخد بلوس في سي سي. هاي بلوس في سي سي عندك هنايا. عاوتاني حتى البوان دانترسيكسيون هنايا عاوتاني كنشوفو بلي في او غادي تولي صغر من في اف، غادي يعاود ياخد عاوتاني هنا موان في سي سي، وغادي يجي عاوتاني صغر حتى لهاد البوان هنا فين غادي يفوتو عاوتاني غادي يولي بلوس في سي سي. وغادي تبقى كتعاود لا بيريود. كيما كنشوفو لا طونسيون في اس الشكل ديالها مبدل على لا طونسيون دونطري، طونسيون ريكتانغولير.